الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى صاحب الرؤيا أن إنسان ميت يخنقه في المنام علامة على الحسد الذي يتعرض له صاحب الرؤيا الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الحالم أن الميت يخنقه في المنام علامة على بعض الأمور التي يجب أن يغيره في حياته للأفضل الأيام القادمة. إذا رأت المرأة المتزوجة أن الميت يخنقها في المنام دليل أن تتوخى الحذر من أناس يريدون أن يؤذوا هذه المرأة، إما في بيتها أو إما في علاقتها مع زوجها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أن الميت يخنقها في المنام علامة أن تتوخى الحذر من خطيبها أو مما يأتي إليها الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أن الميت يخنقها في المنام علامة أن هناك شخصا ما يريد أن يؤذي هذه المرأة في حياتها، فيجب عليها أن تحذر، والله أعلم. إذا رأى الرجل وهو في عمله أن الميت يخنقه في المنام علامة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، أن هناك أحد ما يريد أن يؤذي صاحب الرؤيا في عمله، فعليه الحذر، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الإنسان أن الميت يضربه بسكين في المنام ويؤذيه علامة على الاضطرابات التي تحدث لصاحب الرؤيا الأيام القادمة. إذا رأت المرأة المتزوجة أن الميت يضربها بالسكين في المنام علامة أن هناك من يريد أن يؤذيها في بيتها وفي زوجها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم، والسلام.